أهلا من جديد، والآن مع مختارات من الصحافة العربية. نبدأها من صحيفة الرؤية الإماراتية. 70% من المصابين بالشخير يهملون علاجه. يعمد نحو 70% من المصابين بالشخير إلى إهماله لاعتقادهم أنه لا يشكل خطورة على حياتهم، حسب دراسة طبية أعدتها شعبة الأمراض الصدرية في جمعية الإمارات الطبية. وخلصت الدراسة إلى أن الشخير مرتبط بعدد من العوامل الصحية، وأن ترك علاجه وإهماله يؤدي إلى مشاكل صحية خطيرة أبرزها السكري وأمراض القلب وارتفاع الضغط.